السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الغاليين، نتمنى من الله عز وجل تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف يا ربي، انتم والاهل ديالكم ووليداتكم اللي عزيز عليكم. ورمضان كريم يدخل عليكم بالصحة والسلامة والهنا والتيسير يا ربي الحبيب. واللي مريض الله يشافيه، واللي ميت الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين يا ربي، والله يسهل عليكم كاملين متابعيني الغاليين داخل الوطن وخارج الوطن. والله ينصر سيدنا والله يشافي سيدنا والله يخليه لينا يا ربي الحبيب. وهنا بسم الله على بركة الله جيت نشارك معكم الوصفة ديال العسل. شي تبارك الله كي كل واحد وكيفاش كيحضر العسيله ديالو. العسل هنا خوتي درت يطرو ديال الماء مع قالب ديال السكر، وغادي نخليهم يعني هكا حتى غيذوب على خاطر ان شاء الله. كل مرة كتبقى هكا تهزو بالمغرفه ديالكم ولا اغنجه ولا كل واحد شنو كيقول ليها، هكا حتى كيذوب السكر ديالنا كامل. خليكم معنا ان شاء الله وتشوفوا يعني الطريقة ديال العسل. كيجي رائع وكيجي واحد التهليكه ما نقول لكمش، كيجي زوين زوين بزاف. وهنا السكر ديالنا راه بدا كيذوب تبارك الله ما شاء الله، باقي الله كيدرتو في الماء بدا كيذوب دغيا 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 كيذوب. كل مرة بقاو هكا تهزوا الماء ديالكم وتحركوه باش داك السكر ما يجمدش، يجي بحال شكل ال sirop. تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. وهنايا كنبقاو اخوتي كل شوية كنبقاو هكا مرة مرة تستمروا هكا تبقاو ديروا ليها الماء بحال هكا داك ال sirop باش داك السكر كيذوب. مرة مرة كتحركوه. كاين اللي كيقدر يخليها الليلة كاملة، كاين اللي كيقدر هكا يذوب السكر، يعني ضروري داك السكر خاصو يذوب حتى كيولي على شكل ال sirop. باش هكا العسيله ديالكم كتجي ناجحة وكتنجح معاكم وكتجي بحال ديال العسل الحر ما شاء الله. فيها واحد التعليكه يا سلام يا سلام. ما شاء الله. وهنا يا خوتي بعد غطيناها هنايا الليلة كاملة، بيتنا الليلة كاملة حتى الصباح. قطعنا هكا حمضه، درت حمضه. وهنايا عندي واحد الفاصمه كتكون معقمه يعني جديدة، هكا كتجمعوا فيها داك كل واحد شنو كيدير في العسيله ديالو. ما شاء الله كتجي زوينة. وهنايا النجيمات كنقول لهم انا نجيمات، مرة عندهم السمية ديالهم هكا انا كنقول لهم النجيمات صافي. صافي هنايا غادي ندير واحد شوية ديال الزعتر. نتوما اي حاجة باش ما بغيتو ديروا في العسيله ديالكم مزيان. هنا درت على الزعتر والقرفه اخوتي ما بقات لياش القرفه عواد، درت غير واحد المعلقة ديال القرفه، يعني ما بقاتش داك العويدات مع طحنتها كاملة. ايوا داكشي علاش هادي راه القرفه جديدة. وانتم عندكم قرفه عواد كديروها وكتقدروا تزيدوا فيها، ديروا حتى معلقه ديال الشاي اتاي، يعني معلقه ديال اتاي حتى هو كديروا واحد شوية ديال اتاي باش كي. وهذه هي الطريقة ديال العسيله ديالنا. ولا اي واحد باش شنو كيحب ينسم يعني العسيله ديالو، كل واحد شنو كيحب يدير فيها. وكتربط هاد الربيطه هادي. ها. صافي وكتخليوها مع العسيله ديالكم. ومن بعد كتسدو عليها 35 دقيقة. شوف هنايا ال sirop ديالنا كي داير ما شاء الله، باقي كاع ما شعلنا عليها لا بوطه لا والو. شوف تبارك الله كتخليوه الليلة كاملة. وهنايا كتقطعوا هاد يعني الليمون هكا شرايح دواور يا ربي شرايح. صافي تا هو كتخليوه هكا ما شاء الله تبارك الله. وهنا من بعد ما حلينا على العسل ديالنا تبارك الله. شوفوا تبارك الله هنا كتلقاو الليمون بحال هكا تتعرفوا العسل راه طابت، يعني خدا هذا اللون هذا العسيله راه طايبه ما شاء الله. اللون يا سلام يا سلام يا سلام. وهادوك داك الفريتات ديال الزعتر اللي طاحوا ما شاء الله. كديروا واحد هنايا راه كنت زدت في الفلاش ديال التليفون باش يزيدني الضو، داكشي علاش. هنايا خوتي العزاز ملي كيبقى عندكم هكا تطيح لكم شي حاجة ديال الزعتر وداكشي، كديروا واحد الصفايه هكا وكتبقاو تهزوا بها باش. وهنايا بعد ما درنا شوية ديال المسكه الحرة، يعني تقريبا نص معلقه صغيرة، وكتبقاو تحركوا مزيان باش ما تديرش معكم داك الحبيبات بحال هكا، يعني بهاد الطراب اليدوي حتى هو بحال هكا مزيان حتى كتطلق داك الكشكوشه مزيان. وهنا شوفوا ليا العسل ديالنا تبارك الله، راه غير التصوير هنا ما عطيهاش حقها ما شاء الله تبارك الله. وهنا كنزيدو ليها الماء زهر، نزيدو ليها هنايا الماء زهر. شوفوا تبارك الله، شوفوا التعليقه تبارك الله، شوفوا العسل على حقه وطريقه ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوفوا العسل كيجا زوين بزاف، واحد التعليقه ما نقول لكمش اخوتي. وهنايا راه كنت غادي ندير الفيديو كامل فيه البريوات وفيه العسل، ولكن غيجيني فيديو طويل غنقسمو كل حاجة نديرها بوحدها. وشوفوا لي هنايا العسيله ديالنا كي جات، يا سلام يا سلام تبارك الله. هانتو تشوفوا اخوتي العزاز ما شاء الله، حيت هذه حنايا ديال البريوات، العسيله هذه صايبناها ديال البريوات، غير غنزيدو فيها ان شاء الله العسل الحر. ها شوفوا تبارك الله، ها هي العسيله ديالنا ناجحة وما شاء الله تبارك الله. ها هي شوف اخوتي العزاز كي جات. يا سلام يا سلام. وكل واحد وكيفاش كيصايبها، وحنا هذه هي الطريقة اللي كنعرفوا نصايبوا بها العسيله ديالنا، وجات طريقه ناجحة 100% ما شاء الله تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله ناجحة بهذه الطريقة هذه، تجي غزاله. العسل المنزلي. وخليوها ليا في التعليق وقولوا لي كي جاتكم العسيله ديالنا، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. نشوفكم فيديو ان شاء الله، فيديو مقبل، ونتمنى من الله هاد العسيله تنال الاعجاب ديالكم وتعجبكم. شوف تبارك الله المنظر يا سلام، غزاله تبارك الله جات يا سلام، هائلة هائلة ما شاء الله. وشكرا لكم بزاف خوتي وخواتاتي، وشكرا الناس اللي كتخلي لي التعليق زوينة، وشكرا الناس اللي دخلوا تفرجوا ليا في الفيديو. بغيت ربي يدير لكم قصر في الجنة نتوما الاهل.